اهلا وسهلا خوتي وخواتاتي العزاز متتبعين قناة سوما بيلا. اليوم غنقدم لكم عروض بيم اليوم الثلاثاء على المواد الغذائية، داروا فيها تخفيضات كبيرة. غنشارك معكم هذا الفيديو، ما تبخلوش عليا من les likes، وكذلك انكم تشتركوا لي في القناة وتبارطاجيو هذا الفيديو باش تعم الفائدة. ونبداو في العروض. اول عرض غنبداه معكم هو هاد اتاي العز. بالنسبة لهاد ال paquet هذه فيها 500 غرام، الثمن ديالو داير 32 درهم كيف ما كتشوفوا معايا. وكاينه هاد ال paquet هذه الصغيرة الوزن ديالها 200 غرام، بالنسبة للثمن ديالو داير 13 درهم هاد ال paquet هذه. وغنجي معاكم الاتاي ديال البلار، حتى هو دايرين عليه تخفيض. بالنسبة لهاد الشاي هذا معروف، يعني انا كنستعملو شخصيا وزوين بزاف. هذا حتى هو راه منزلين فيه، يعني في بلايص اخرين راه كتلقايه زايد تقريبا ب2 دراهم. هنايا في بيم دايرين ليه 14 درهم. ودايرين كذلك عروض على هاد المشروبات الغازية. كاينه هاد le cola اللي هي تقريبا راه بحال كوكا كولا تماما، راه غتكونوا كتعرفوها. وكاينه هذه حتى هي بالنكهه ديال البرتقال، كتجي بحال الشكل ديال فونطا. المهم هادو الثمن ديالهم دايرين 3 دراهم و90 بعد ما كانوا ب4 دراهم و90. وحتى هاد المشروب هذا هاواي اللي دايرين فيه تا هو promotion، راه كان 12 درهم كيف ما مكتوب عليها. فيها ايترو ونص. بالنسبة للثمن ديالها داير 8 دراهم فاصلة 90 بعد ما كانت ب11 درهم فاصلة 70. غندوز معاكم لهاد ال confiture ديال ديليسيا بالمشماش. بالنسبة لهادي راه فيها كيلو. بالنسبة للثمن ديالها داير 24 درهم فاصلة 90 كيف ما تشوفوا معايا. كاين هاد القريعات هادو ديال العسل. بالنسبة لهاد العسل النوعية ديالو جيدة، ديما كناخذ منه حتى انا. بالنسبة لهاد القريعات هادو الثمن ديالهم دايرين 29 درهم فاصلة 90. كاين هاد القريعات ديال القهوة من النوعية ديال VIP classique. هادو بالنسبة للثمن ديالها دايرة 15 درهم فاصلة 90. كاين هاد التوست هذا complet، هذا كيجي ماركة ديال ايميك، كناخذ منهم ديما هادو. بالنسبة للثمن ديالهم داير 9 دراهم فاصلة 90. فيهم الخبز كامل وفيهم الاخر العادي، كلهم نفس الثمن 9 دراهم فاصلة 90 كيف ما قلت لكم. كاين هاد ال paquet ديال الشوكولات اللي كيدهنوا بها هكايا الخبز، من ماركة كريميو. بالنسبة لهاد ال paquet هادي فيها 450 غرام، الثمن ديالها داير 18 درهم فاصلة 90. وكاينين هادو حتى هما، هادو بالنسبة ليهم صغيورين هادو، من هاد الماركة هادي كيف ما كتشوفوا معايا. الثمن ديالها داير 4 دراهم فاصلة 90. وغندوز معكم لهاد الساشيات دو نيسكافي، هادو كيتسماو 3 في 1، يعني كديرها كتخوي عليها الماء بلا ما كتزيدها لا حليب لا والو. بالنسبة لهاد الساشيات هادو الثمن ديال الوحدة داير درهم فاصلة 90. وكاين حتى هاد النوعية هادي، بالنسبة لهادي راها كبيرة، فيها تقريبا 700 غرام كيف ما كتشوفوا معايا. يعني هكا دهنوا بها خبيز لوليداتكم هكا في الصباح ولا في ال goûter، حتى هي زوينة. بالنسبة للثمن ديالها دايرة 19 درهم فاصلة 90. وكاين هاد النوع اخر، هادي حتى هي سميتها مرحبا. بالنسبة لهادي الثمن ديالها داير 24 درهم فاصلة 90، فيها 500 غرام. وهنايا دايرين عروض على هادو تا هما معايا، المرتديلا كاينه وكاين لانشون. بالنسبة للثمن ديال هادو دايرين 26 درهم فاصلة 90، بجوجهم فيهم 600 غرام، يعني كل وحده فيها 300 غرام كيف ما كتشوفوا معايا. وكاينه هاد لانشون هادي من الماركة ديال القصبه. بالنسبة لهذه الثمن ديالها دايرة 13 درهم فاصلة 90. كاينه هاد الماركة هادي الاخرى ديال جيده، هذا راه la dinde البنات كيف ما كتشوفوا معايا الثمن ديالها داير 16 درهم فاصلة 90، الوزن ديالها 600 غرام. وكاين هذا تا هو من نفس الماركة، هذا راه لانشون تقريبا فيها 300 غرام، الثمن ديالها داير 8 دراهم فاصلة 50. بالنسبة للياغورت كاين هاد الشرقي velouté، وكاين جوده حتى هو ويومي، كاملين هادو دايرين عليهم promotion، محيدين منهم 10 ريال، يعني تقريبا دايرين 2 دراهم للواحد من بعد ما كانوا ب2 دراهم ونص. وحتى هاد العصير هذا ديال الشرقي لا بالنسبة ديال الخوخ ولا ديال الليمون حتى هو دايرين عليه promotion كيف ما كتشوفوا معايا. كاين ديال الليمون وال fraise، كاين ديال الخوخ، كاين كوكتيل. بالنسبة لهذا الثمن ديالو داير 8 دراهم فاصلة 90 بعد ما كان ب 11 درهم فاصلة 90. وكاينه هاد الباكيه هادي ديال الفروماج، هادي فيها 72 قطعه كتجي من ماركة ديال اكناز. بالنسبة لهادي حتى هي دايرين فيها promotion، هاد الباكيه هادي داير الثمن ديالها 64 درهم فاصلة 90 كيف ما غتشوفوا معايا دابا. وكاينين هاد les sauces هادو اللي خاصين بالساندويشات، كاينه هادي بالنكهه ديال الكباب، وكاينه هادي حتى هي ديال اندلس. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم داير 22 درهم فاصلة 90. وكاينين حتى les sauces وحدين اخرين، هادو ديال تاكوس كيجيو تا هما بعده نكهات. بالنسبة لهادي ديال باربيكيو، بالنكهه ديال الباربيكيو. وكاينه هادي وحده اخرى، حتى هي هادي ديال الساموراي. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم داير 19 درهم فاصلة 90. ودابا غندوز معاكم لهاد المطيشه ديال الحك هادي من نوعية ديال La Prairie. هادي فيها البنات 800 غرام. بالنسبة للثمن ديالها دايرة 21 درهم فاصلة 50 كيف ما غتشوفوا معايا. كاين هاد الزيت راويه، هذا حتى هو نقصوا ليه في الثمن ديالو. كاين هاد البوديزه هادي اللي فيها 5 ايترو، بالنسبة للثمن ديالها داير 110 دراهم. وكاينين هاد الخنشات ديال الطحين، هادو تا هما دايرين عليهم promotion. بالنسبة لهادي فيها كتوزن 10 كيلو، الثمن ديالها داير 38 درهم فاصلة 90 بعد ما كانت ب 43 درهم فاصلة 50. كاين هاد les biscuits هذا، هذا زوين المذاق ديالو، تقدروا ديروه مع اتاي ولا الحليب، لا بالنسبة لكم ولا لوليداتكم. بالنسبة لهذا الثمن ديالو داير 19 درهم فاصلة 90. وغنشارك معكم حتى هذا، هذا سميتو ماجور، كيجي هكا بالنكهه ديال ال vanille، وكيجي فيه حتى نكهة اخرى ديال الشوكولات. بالنسبة للثمن ديال هذا داير 5 دراهم فاصلة 95. وكاين هذا اللي كيجي كبير من هاد الماركة هادي ديال الميغا شوك، فيه 500 غرام الوزن ديالو. بالنسبة للثمن ديالو هذا داير 17 درهم فاصلة 90 كيف ما كتشوفوا معايا. كاين هاد la crème fraîche ديال بريزيدونت، هادي حتى هي راه دايرين فيها promotion. بالنسبة لهاد العلبة هادي الثمن ديالها داير 8 دراهم فاصلة 90 بعد ما كانت ب 11 درهم فاصلة 95. انا غنشارك معاكم بعض المواد ديال التنظيف. هاد بالنسبة لهاد جافيل هذا كيجو هاد البوديزات فيهم 5 ايترو، هذا الثمن ديالو داير 14 درهم 90. وغنشارك معاكم حتى هاد المنعم ديال الحوايج هذا البنات، راه خطير زوين بزاف، شحال وانا كنستعمله، كيخلي واحد الريحة اللي ما كتحيدش من الحوايج. هذا الثمن ديالو داير 15 درهم 90. هنا غنكون وصلنا لاخر الفيديو، كنتمنى انه ينال اعجابكم. ما تبخلوش عليا من les likes، وكذلك انكم تشتركوا لي في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد على القناة. شكرا لكم وبسلامه عليكم حتى الفيديو.